في بعض الأحيان عند شراء زوج بادجي يلاحظ المربي أن الزوج غير متوالف، بل عكس ذلك يوجد تشاجر بينهما طوال الوقت. عدم التوافق بين الزوج لن يجعلهم ينتجون، فعليك أن تستبعد ذلك وتتبع هذا المقطع لمعرفة طريقة جعل الزوج يتوالف ويعود التوافق بينهما لتجهيزهم بعد ذلك للتفريخ. فكيف يمكنك جعل الزوج يتوالف؟ وما هي الطريقة المثالية لذلك؟ الطريقة الأولى وهي الفصل بين الزوج في نفس القفص بعاجل سلكي، حيث نضع الذكر في جهة البياضة والأنثى في الجهة المقابلة له كما تشاهدون. لكن هذه الطريقة ليست فعالة دائما، لأن هذا الأمر سيجعل كل طائر مسيطرا على جهة من القفص، وسيظل الشجار نابعا من فترة لأخرى. الطريقة الثانية وهي التالية: عندما نقوم بترك الذكر في قفص التفريخ ونفصل الأنثى عنه في قفص صغير، حتى يظل الذكر هو المسيطر على القفص ويكتسب الثقة بنفسه حتى تثق به الأنثى بدورها. فيمكنك أن تحضر أي قفص صغير لنقل الأنثى إليه. تستطيع الإمساك بالأنثى ونقلها له، لكن في هذه الحالة أنا أفضل عدم لمس الأنثى، فلا أريد إخافتها أكثر مما هي خائفة. فقمت بفتح أبواب القفصين حتى تدخل إلى القفص الصغير بالخطأ عند هروبها من يدي، وهي كما تشاهدون فقد دخلت، وقمت بإغلاق البواب من الداخل. فعليك ألا تنسى بإغلاق النوافذ والأبواب حتى لا يهرب منك أحد الطائرين لا قدر الله. وأيضا إضافة كل مستلزمات القفص الخاصة بالقفص الصغير من مشربية ومأكلة ومجثم. وأيضا إضافة تغييرات على قفص الذكر حتى يكون القفص الصغير ملامسا للقفص التفريخ. فأترك في القفص مشربية واحدة ومأكلتين ومجثمين كما هو متعاهد لتجهيز أقفاص التفريخ. لذلك سنجعل قفص التفريخ جاهزا، ونقوم بوضع القفص الصغير بجانب القفص الكبير، بحيث يكون أو يفضل أن المجسمين متساويان حتى يظل الطائرين بجانب بعضهما أطول مدة. وذلك واضح وموضح في هذا المقطع كما نشاهد. ذلك سيجعل الأمر سهلا على الزوج للتواصل بينهما حتى يظل على قرب. سوف نترك الزوج على هذه الحالة لمدة أسبوع أو حتى ل10 أيام حتى تأتي الطريقة بمفعول جيد إن شاء الله. في هذه الفترة سنلاحظ محاولة الأنثى الذهاب لقفص الذكر، فستقوم بحركات سريعة وبهلوانية نوعا ما، فهي تحاول الذهاب للقفص الآخر بأي طريقة ممكنة.
وهذا كما تشاهدون الآن، فهذا ظاهر عليها. والذكر سيبدأ بالذهاب لقرب الأنثى والتغزل بها عبر نقر السلك والغناء لها. وهي الأنثى تتبعه أينما ذهب، وأيضا سوف تلاحظ أنها تقلده في أي شيء، حيث أنه عندما يبدأ الذكر في ترتيب ريشه، هي أيضا ستبدأ في ترتيب ريشها عندما يفعل ذلك. وعندما يذهب للأكل، هي أيضا ستذهب للأكل. وأيضا شيء آخر كما تشاهدون، فإني أضع الخضروات بين القفصين، لأن ذلك سيجعلهما يتشاركان الأكل دون عراك، وذلك أيضا سيساعدنا في جعلهم أقرب لبعضهما. بعد مرور 10 أيام وملاحظة الطائرين بالذهاب عند بعضهم للبعض، وظهور علامات التغزل من الذكر وهدوء الأنثى، سنقوم بإعادة الأنثى وإدخالها عند الذكر. فكما ذكرت سابقا، لا أفضل لمس الأنثى، لذلك فقط سوف أفتح أبواب القفصين مع بعضهما. وها هي الأنثى قد دخلت. سوف نراقب ونلاحظ إن كانت ستظهر أي علامات توافق بينهما أم سيظلان يتعاركان. كما تشاهدون، فعلامات نجاح الفصل بدأت تظهر، حيث بدأ الذكر بالتغزل بالأنثى وعدم إظهار أي تعنيف تجاهها كما في السابق قبل الفصل. وكما ترون، فالأنثى تقوم بنفش ريش رأسها وضرب الزوج لمناقيرهما، فهذا يدل على التوافق ونشاطهم الهرموني، فيدل على النجاح الفصل. في هذه الحالة الأنثى ما زالت متوترة قليلا، فلن يحدث التزاوج مباشرة بعد الفصل، لكن في بعض الحالات يحدث التزاوج مباشرة بعد الفصل إذا لم يكن الزوج حديث الشراء وفي ذروة نشاطهم الهرموني. في حالة عدم نجاح الفصل عندك وعدم ظهور أي علامات التوالف أو ظل الزوج يتعارك، فعليك إعادة الفصل بينهما ل5 أيام أخرى، ثم إعادة الأنثى للذكر. إذا ظل الزوج على حاله فالزوج ليس موافق لبعضه، فعليك تغيير أحد الطائرين الأقل نشاطا بطائر آخر أكثر نشاطا. وأذكر أنه قبل الفصل بين الأزواج عليك التأكد من صحة الزوج وجهوزيتهما وتوفر مستلزمات القفص كاملة حتى ترفع من نسبة نجاح الفصل بينهما.